أنتم متخيلين أنه يوجد جبل بركاني هنا في محافظة إب تصل درجة غليان الماء إلى 86 درجة مئوية؟ نار نار نار، ولكن علاج يا إخوان، علاج. كيف درجة الحرارة عندك يا بشارة؟ هذه السواقي تم صنعها قبل مئات السنين، إيش الوظيفة؟ يأتوا إليه من جميع محافظات الجمهورية اليمنية. والسبب الجبل البركاني هذا اللي في الخلف. هذا أقوى حمام سونا طبيعي من الله في محافظة إب. ونبدأ رحلة اليوم من هذا المكان الاستثنائي والجميل، وادي عنة، المكان الأكثر من رائع والمشهور جدا، والذي صورنا حلقات سابقة من هذا المكان. ومن ثم نتوجه إلى حمام الأسلوم البركاني الذي يبعد عن العدين حوالي 15 كيلو. خليكم معنا. نبدأ صيف 26 من هذا المكان الجميل. اليوم معنا حلقة استثنائية ومكان جديد من حمام الأسلوم في العدين، ولكن البداية بتكون من هذا المكان. الطريق إلى حمام الأسلوم البركاني يبدأ من هذا المفرق، من مفرق القاسمية تماما. نتجه يمين من هذه الطلعة الصغيرة جدا جوار هذه المحطة. خليكم مركزين. وعلى فكرة الخط هذا يمتد إلى الحديدة تماما، ونحن نتجه يمينا من هذا المكان ونبدأ خط الأسلوم إلى حمام الأسلوم البركاني. حاليا هنا في العدين بدأوا في حراثة الأرض أو ما تسمى البتلة. وأخيرا وصلنا إلى حمام الأسلوم البركاني. صراحة المسافة من إلى هذا المكان 1.5 ساعة إذا ما فيش توقفات بالطريق. الآن وصلنا، بننزل الآن نتسبح. ومعلومة للأمانة درجة الحرارة هنا مرتفعة جدا. ليش؟ لأن احنا محادين للحديدة، فأكيد إن العدين درجة الحرارة تكون مرتفعة نوعا ما. يعتبر حمام الأسلم هذا الطبيعي من أعلى الحمامات ارتفاعا في درجة الحرارة، والسبب الجبل البركاني هذا اللي في الخلف. حاليا وصلنا إلى بوابة حمامة الأسلوم. طبعا الحمام يقتسم إلى قسمين، قسم نسائي وقسم رجالي. تعالوا نشوف القسم الرجالي على طول. حاليا نبدأ بالبداية وهي سواقي الماء. هذه علشان تبريد المياه، لأنه درجة الحرارة هنا مرتفعة جدا تصل إلى 85 درجة مئوية. هذه السواقي تأتي من رأس الجبل علشان تبريد الماء الذي يصل إلى المسابح. وعلى فكرة لولا التبريد هذا أن درجة حرارة الماء تصل إلى 86 درجة، ما تقدر تحط يدك من ارتفاع الحرارة. نار نار نار، ولكن علاج يا إخوان، علاج. تم صنعها قبل مئات السنين. إيش الوظيفة؟ علشان تبريد الماء. وطبعا الماء هذا ذهاب وإياب. وعلى فكرة الحمام هنا الماء جاري 24 ساعة، يعني الماء نظيف. أهلا وسهلا بكم في حمام الأسلوم الطبيعي. حمام بركاني. حمام الأسلوم الطبيعي يأتوا إليه من جميع محافظات الجمهورية اليمنية بغرض السياحة والزيارة للعلاج من أي أمراض الروماتيز أو الأمراض الجلديات والحساسية. نرحب بكم ونتمنى لكم الشفاء بإذن الله. هذا أقوى حمام سونا طبيعي من الله في محافظة إب. طبعا المياه الكبريتية هنا في الأسلوم يأتوا الناس من جميع المناطق، يجوا ناس من إب، من صنعاء، من ذمار، وبعضهم يجلس في هذا الحمام
يومين 3 أيام، بعضهم 10 أيام متواصلة. في عندهم غرف للسكن وعندهم أكل وشرب وكل شيء، علشان رحلة استشفاء. فهمتم؟ يجلسوا هنا من 10 أيام، من 15 يوم، وخاصة كبار السن علشان يتعالجوا من الروماتيز وأمراض أخرى. حاليا سوينا تحدي من يقدر ينزل وسط الماء. للأمانة درجة الحرارة مرتفعة جدا، والله ما قدرنا ننزل أرجلنا. شوفوا درجة الحرارة عالية، وما شاء الله بلال قدر ينزل، ولكن هذا هو العلاج الحقيقي. اول ما تنزل تثبت كنت تمام، بس بعد دقيقه تحس ان جسمك انتفخ. طبعا حاليا نحن داخل جرف صخري، تقدروا تقولوا حمام سونا طبيعي من الله. طبعا الجرف طويل الى الداخل، ونحن جبنا معنا كشاف علشان نشوف ايش موجود في الداخل. طبعا كلما دخلنا قليل ارتفعت درجة الحرارة. درجة الحرارة هنا مرتفعة جدا جدا. وعلى فكرة حمام النساء بالجانب الآخر أكبر من هذا، فهذا حمام سونا طبيعي من الله. شوفوا المياه الكبريتية كيف تنزل من داخل الصخر، وهذا اسمه كهف التعرق، أو يسموه أصحاب المنطقة المعرقة، علشان يخرج السموم والأملاح من الجسم. طبعا تكلمنا ان حمام الاسلوم علاج للجسم من خارج وايضا للداخل والكل. طبعا هذا ماء كبريتي درجة حرارته مرتفعة، تقدر تغلي فيه شاي. شوفوا كيف، فمناسب للشرب ايضا. وبسم الله. كأنك تشرب شاي حامي جدا ولكن خفيف. ايضا من الخدمات المتوفرة هنا التدليك، وهذا شيء ضروري بعد الحمام السونا. وبسم الله. طبعا اجمل حاجه بعد الحمام السونا وبعد ما تغسل بالماء الساخن الكبريتي جلسه تدليك. يا الله، أجمل مكان زرنا وإلى الآن حمام الأسلوب، صحة شفاء وصحة. اللي ما عاش هذه الأجواء فاته كثير، كونه طبيعي ما شاء الله. وتعالوا اصور لكم قسم العوائل هنا في حمام الاسلوم. وبسم الله. بصراحه المكان نظيف، ولكن ينقصه بعض الخدمات فقط، وان شاء الله بيكون مكتمل. وبعد ما غادروا النساء كامل والعوائل، دخلنا نصور لكم الان هذا القسم الجميل. فتقدروا تجوا عوائل، شباب لوحدكم، عوائل، كله تمام. ايوه، واحسن شيء للعوائل مناسب جدا، خاصه كبار السن، النساء كلكم هنا ان شاء الله. شوفوا الحمام كيف مساحته واسعه جدا جدا. تعالوا للداخل، تعالوا. يا سلام، هذه ترسبات الكبريت على الحجر. شوفوا كيف درجة الحرارة هنا مرتفعة. وهذا هو أكبر حمام سونا أنا شفته بحياتي. شوفوا كيف متاهة كبير جدا. نعم، وكلما دخلت إلى الداخل كلما ارتفعت درجة الحرارة. نار والله العظيم إنه نار. طبعا أسامة، احنا قد نزلنا العدين عدة مرات وحزم العدين وإلى آخره. ما هو انطباعك عن رحلة اليوم إلى حمام الأسلوب؟ الأمانة اليوم كانت تجربة استثنائية، لأن شيء يعني غير المألوف، مش مناظر طبيعية. نعم. وإنما حمام كبريتي طبيعي. نعم. من الدرجة الأولى، رغم أنه كان حرارته تتعدى 85 درجة مئوية. صحيح. لكن الأمانة كانت يوم جميل. وثاني حاجة إن شاء الله هذه تعتبر افتتاحية لموسم 2026. نعم، وكانت تجربة استثنائية جدا. بدأناها بتعب وأنهيناها بعافية. نعم إن شاء الله. طبعا أحب أشكر الجندي المجهول اليوم بسام العواضي اللي استقبلنا ورتب وسوى كل شيء. شكرا لك يا أخ بسام. ما قمنا إلا بالواجب، والبلاد بلادكم في أي وقت. تسلم والله، ما قصرتم أبدا. الله يحييكم. يا يحيى، إيش رأيك بحمام الأسلوم اليوم؟ It's good. It's not bad, and it's when you go in, it's hot. When you go out, you get like burned, and it's not that bad. لؤي، هل استمتعت اليوم؟ Yes, I did, because the water is so beautiful. It was super hot. It had medicine on it. So like when it's super hot and it had medicine, they had a cave. So when you get there, you get sweat. Sweat takes down the water. So when you go in the hot water, it will take a little and be cold. Then when you go up, they're gonna give you a massage. طبعا هؤلاء المشاغبين أصروا إلا أن يظهروا بالحلقة، شرفونا اليوم. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، كم منكم.
إلى هنا وصلنا إلى ختام حلقة اليوم. بدأناها من حمام الأسلوم الكبريتي الطبيعي، ونختمه من هذا المكان من حزم العدين. نشوفكم على خير في حلقات قادمة، ولا تنسوا الدعم والاشتراك والتعليق، ونشوفكم على خير. وأنا مروان، سلام.